يمكن تاني ما نشوفهاش، ويمكن وقت ما نشوفها ما نعرفهاش. احنا من الاول يا قلبي ازاي ما صدقناش، بقيت بتمنى اكون فعلا ما حبيتهاش. نفسي عاتبها على اللي انا فيه ده ولا بلاش، اعاتب مين وانا اصلا ما قلتلهاش. قولي يا قلبي مش احنا حاولنا معرفناش، ليه دايما باجي قدامها ومنطقهاش؟ طب اشمعنى حالف ما ينسفناش.